اجيو طلعوا عندي. من بعد ما كانت عندي اخر نيترو gris وكانت تباعت، وعارفيني كنبيعو نشري في ال simple والنيترو، جبت لكم ال simple naked، اللهم بارك فيها، موديل 2014، groupe 12، jamais accidenté، polyester ما كاينش، وال guidon équilibré. واللي غياخذ هذا الموتور غيتمتع من ناحية الماكينه، راه اللهم بارك، انتم غتسمعوا الدقه. حاجة واحدة بغيت نقول لكم دراري، غير بلا ما تصونيو لي، لان الموتور خديت فيه avance. الحمد لله وصلت لواحد الثقة اللي ما يمكنش. هذا الشيء بفضل الله وبفضل الثقة والمصداقيه. الناس صيفطوا لي avance بلا ما يحتاجوا يشوفوا الموتور، وان شاء الله غادي نصيفطوا لهم لمدينة تارودانت ان شاء الله غدا او لا بعد غدا. ندخلوا في détail، اجوا معايا تعرفوا على الموتور. غتقولوا لي انت مني بعتيه علاش لونسيتي؟ انا غير بغيت نمتعكم معايا وصافي، ونلونسي في ال page وتشوفوا النقا اللي كاين عندي. اجوا معايا تعرفوا على الموتور، اللهم بارك. شوفوا النقا، جيب les amortisseurs original Brembo، ها هي كما كتشوفوا هنايا، potence راه original، guidon original، هنايا les embrayages راه standard، وانما راه فيه واحد الماكينة راه ما شاء الله. الفلتر راه عادي. نوريكم بيسرينا، عارفين ملي كتكون بيسرينا عاد كناخذ الموتور، ها هي، اللهم بارك. موتور فيه groupe 12، انا نوريها لكم، ها هي. الشاكمه standard، carter ما مسودياش، défaut ديال ال simple كتكون carter مسوديه، هذه ما مسودياش original، اللهم بارك. نوامر ديال الموتور راه واضحين وباينين، وال démarrage كتوريك على starter هنا و frein هنا. compteur فيها راه عادي، كيديكلاري لك بلي اي حاجة خدامه، مثلا les signaux ها هي، طفيو les signaux. نديماريو دابا نوريك starter هنا وال frein في البلاصة. اسمع لي الماكينة كي دايرة، في واحد الماكينة راه ماشي الكريه كتقلع. ال signal على اليمين خدام، ال signal على اليسار كذلك، كلاكسون تا هو، والضوء قدامي كتشعل وطفي منه كما كتشوفوا. كنجيب لك اي حاجة خدامه. فاللي بغى الموطور مرحبا به، الملكية راه خارجه، يكونتاكتيني في النمرة ويجي يشوف الموطور. المهم من بعد ما لونسيت الموتور في انستغرام، لانه هذا الموتور لونسيتو في انستغرام قبل ما لونسي لكم في يوتيوب، شافت واحد الدريه وعجب الموتور وتفاهمت انا وياها على الثمن وصيفط لهم الموتور لمدينة تارودانت. فدابا نخليكم مع الموتور فاش وصل لمدينة تارودانت. وانا غزال. هاك خويا السارود ديالو. السلام عليكم الخوت، اليوم نهار ديال التجارة. ال simple اللي قلت لكم خديت فيها عربون وغتوصل مدينة تارودانت ليا هادي، غادي نوصل الموتور ان شاء الله واحد الكاميو، وداك الكاميو ان شاء الله غيوصل الموتور حتى لتارودانت. السيد اللي بعت لي الموتور هو اللي صيفطني عند داك الكاميو وقال لي وصل لي الموتور، وهو راه غيوصلوا ليا حتى السكنة فين كنسكن اللي هي تارودانت، حيت هما كيتعاملوا مع داك الكاميو. المهم انتم تشوفوا اول démarrage ديال الموتور، راه فيه واحد الماكينة راه ما شاء الله. الدري اللي غتاخذ الموتور غادي يتمتع صراحة بهاد الماكينة. المهم هو هذا الموتور، اللهم بارك. ها هي المراية والصابوات كانوا عندي في الدار، شكون كان عطاهم ليا مع حد برا كنت غيبقاو في الدار. اللهم نعطيهم دوك الناس تارودانت الله يعمرها دار. تحية ساكنة تارودانت، هما الوراق. فدابا نتوكلوا على الله ان شاء الله ونشدوا الطريق ديالنا باش نوصلوا الموتور الكاميو اللي غيوصلوا ليهم لمدينة تارودانت. بسم الله ما شاء الله، راه في واحد الماكينة كما تصوروا كلشي. السيد راه داير مع العشرة نوصل ليه الموتور، ودابا راه يلاه ثمانية وثلث كيف مشي. غير انا ديما كندير الوقت قدام. اللهم دير وقت قدامك ولا شنو معيط على السيد. ديما جي بكري. غندير دابا قهوة لما نلحق الوقت. صافي اخوتي انا وصلت، كي راه واصل بواحد ساعة ونص قبل. ها هو الموتور، السيد داير معايا مع 10، دابا راه 8:30. ندخلو نشربو قهوة بعدا. المهم انا ريحت في القهوة لحد الوقت ونمشي عند السيد حيت دير معاه نوصل. صافي راه شربت قهوة، دابا راه 10، نتوكلوا على الله. دابا صافي راه وصلت للسيد الموتور، ها هو هاك خويا الساروت ديالو، الله يسخر الكاميون اللي غيمشي فيه. صافي اخويا غير نمشي دابا انا، صافي الله يعاونكم، الله يحفظك، تبارك الله عليك. اللهم يسر الامور. خوتي راه نتوما حضرتوا معايا من البداية، وبحال والو نقدر ما نلوح لكم الفيديو حتى يوصل لمدينة تارودانت ونقول للدريه ديري لي شي فيديو بلي لكم كورا وصلك الموتور. هادشي اللي كاين. سلام سفيان، المهم راه يلاه لحقت باش نشوف الموتور. عجبني ما نكذبوش، عجبني داكشي اللي حاطه في دماغي هو اللي لقيت، كيف ما كيبان في الفيديو. داكشي اللي قلتي كامل في الفيديو هو اللي كاين، شي حاجة اخرى راه ما كايناش. كان عند بابا النهار كامل، بابا يصاوبو كلشي وعجبو حتى هو، قال لي بلي راه زوين. لا بابا لا رضا خويا، كلشي عجبهم. واعر واعر، نص هاد الصويت اللي فيه زوين وانا غزال. دندو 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 دن، نتسناها. ولا غزال غزال غزال. وصلنا نهاية la vidéo. الناس راه وصلهم الموتور كيف ما شفتوا في اللقطة قبل. الاب ديالها راه عجبو الموتور، راكم شفتوا اللقطة بقى كي accélérer وعجباتو الدقة ديال الستانت، وهذيك هي الدقة اللي خصكم في الستانت. والدريه حتى هي ساكت الموتور وعجبها، وشفتوا ال réaction ديالها شنو بدات كتقول. هادشي اللي بغيت هو انك تبيع شي حاجة والناس تعجبهم، وهادشي الحمد لله ديما كاين، ولا اللي حاشمنا مع اللي قبل او اللي من بعد. كان معكم جانش الريدر، تلاقاو فيديو جديد، تهلاو. غادي نخلي لكم انستغرام ديالي اللي هو هذا جانش الرايدر. غنخلي لكم انستغرام لانه انستغرام انا actif فيه بزاف وكنلونسي فيه الموتور قبل ما نلوحو في يوتيوب، يعني غتقدر تشوف انت الموتور معطل الا شفتيه في اليوتيوب يقدر يكون هو déjà ملونسي في انستغرام، فما غاديش تكون على قرص الا كنتي باغي تشري من عندي و déjà كتفرج فيه غير في يوتيوب صافي. فكنصحك تدخل انستغرام تابونا تما، فراه كنلوح الموتور قبل ما نلوحو في يوتيوب في انستغرام. فإلا كتاب وكنتي باغي تاخذ الموتور غتكون انت من الاوائل الا تبعتي انستغرام.